السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا ان شاء الله بافضل حال وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo هذا. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد، وصفه لتقويه الشعر ومنع تساقط الشعر. بزاف د الناس في فصل الخريف كيتساقط لهم الشعر ديالهم بكثرة وكيعانيوا من مشكل تساقط الشعر، وايضا ما كتنوضش لهم الخلفة بالنسبة للمناطق او للبلايص اللي تساقط لهم فيهم الشعر ديالهم. الشعر كيبقى يخفاف وكل مرة كيتساقط لهم الشعر ديالهم ما كيعاودش تنوض لهم الخلفة والشعر ديالهم كيخفاف ليهم. وبزاف د البنات اولا بزاف د النساء ولا بالنسبة حتى الرجال، مع المواد الكيماوية اللي كنستعملوا للشعر ديالنا، ما بالنسبة للصالونات، بالنسبة ايضا حتى les kératines اللي كنديروا للشعر ديالنا، ولا بالنسبة للصبايغ كيهلكوا لنا الفروه ديال الراس ديالنا، وايضا حتى الزغبه ديال الراس، حتى الشعر ديالنا كيهلكوه لينا بواحد الطريقة ما تصوروهاش. الفيديو ديال اليوم فيه مكون عجيب، مكون مثل السحر لمنع تساقط الشعر وتقويه الشعر. كينوض لينا الخلفة وكيمنع لينا القشرة، وايضا كيمنع لينا تساقط الشعر، وايضا كيقوي لنا الشعر ديالنا ويخلي الشعر ديالنا يكون شعر صحي، يعني عندنا شعر صحي قوي ما كيطيحش لينا بسهولة. فنبدا معكم على بركة الله. كيف ما كتشوفوا المكون ديالنا اليوم اللي هو القناريه اولا الخرشوف. الخرشوف راه متواجد، الفصل ديالو هو هذا. دائما كان كيف كنقول لكم دائما، لا بالنسبة للخضر ولا بالنسبة للفواكه اللي تكون في كل فصل دائما تستافدوا منها، لانها كتعطينا الفوائد ديالها لا بالنسبة للشعر ولا بالنسبة للصحة ديالنا في الموسم ديالها. فاول حاجة غادي ندير، غادي ناخذ هنايا تقريبا جوج ديال العراش ديال القناريه اولا الخرشوف كيف ما كتلاحظوا معايا. فبالنسبه للقناريه راها متواجدة الان ويمكن لكم تشريوها، وداك الماء ديالها رائع جدا للشعر والفروه الشعر، رائع جدا، كيمنع تساقط الشعر في الحين، كيقوي لنا الشعر ديالنا وكيحيي لنا بصيلات الشعر، وايضا كينوض لنا الخلفة، يمنع ظهور القشرة بتاتا. الشعر ديالك ما غاديش تبقى لك فيه القشرة. كيف ما كتشوفوا هنا خديت واحد السكين وقطعتها قطع بهذا الشكل هذا. فغادي ندوز نغسلهم. من بعد ما غسلت القطع اللي عندي كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا، غسلتهم مزيان. فغادي ناخذ هاد الكاسرونه هادي وغاديه نوضع فيها القطع ديال الخرشوف اللي عندي اولا القناريه اللي عندي. بالنسبة للقناريه غير عريش واحد راه كافيكم، غادي يعطيكم يطلق لكم داك الماء ديالو. الا كان عندكم غير الاوراق ديال الخرشوف، غير الاوراق، انا هنا ما عنديش الاوراق، عندي الاوراق قلال. الاوراق ديالو راهم رائعين جدا لفروه الراس. خذوا غير الاوراق ولا غير خذوا غير شوية من داك العرش ديالو اولا من داك الجدر ديالو، وخذوا الاوراق ديالو. الاوراق ديالو رائعة جدا جدا لفروه الراس، وحتى بالنسبة عندها فوائد عديدة جدا جدا. ان شاء الله في الفيديوهات المقبلة نشاركهم معكم. كيف ما كتشوفوا وضعت حتى القليل من الاوراق ديال الخرشوف اولا القناريه. داك الورق ديالو راه غير كنزاوطوه، ما كناكلوه ما حتى شي حاجة. علاش لا ما تستافدوش منه وتديروه في وصفات للشعر ديالكم، لانه كيمنع تساقط الشعر كيف قلت لكم. فمن بعد ما وضعتهم في هذه الكاسرونه هذه، غادي نضيف هنا عندي مكون اللي غني عن التعريف، رائع جدا لفروه الشعر عفوا، اللي هو القرنفل. عويدات ديال القرنفل، كديروا واحد 3 ولا 4 العويدات ديال القرنفل، زوين بزاف بزاف للشعر، كيقوي لنا الشعر وكيمنع لينا ايضا التساقط. هنا بالنسبة لورق الغار او ورق الرند المعروف بورقه سيدنا موسى، كندير واحد الورقة هنايا لان حتى هي الفوائد ديالها لا تعد ولا تحصى، لا بالنسبة للفروه ديال الراس ولا بالنسبة للشعر. حتى بالنسبة للنساء اللي كينوض ليهم او الرجال اللي كينوض ليهم الحبوب في الشعر ديال في الفروه ديال الراس ديالهم عفوا، اللي كينوض ليهم الحبوب، فهاد الوصفات اللي كنشارك معكم كاملين غادي يمنعوا ظهور داك الحبوب اللي كيكون عندكم في راسكم، اللي كتبقاو تحكوا الفروه ديال الراس ديالكم. بزاف النساء كيعانيو من هذا المشكل، كيكون عندهم الحبوب في الفروه ديال الراس ديالهم. هنا المكون اللي ضفت اللي هو السانوج او حبه البركه، الحبة السوداء، حتى هي غنية عن التعريف وزوينه بزاف بزاف. داك الماء ديالها زوين ورائع جدا لفروه الراس. الان غادي نضيف الورد. الورد حتى هو زوين وصحي الفروه ديال الراس ديالنا. دائما الفروه ديال الراس ديالكم اعتنيوا بها لان هي كل شيء. قبل ما تعتنيوا بالشعر ديالكم وترطبوا الشعر ديالكم، اعتنيوا بالفروه ديال الراس ديالكم باش ما تضررش لكم وما يتسدوش لكم المسامات في الفروه ديال الراس ديالكم. هذه نصيحة كنعطيها لكم، يعني كل وحده ديما تهتم بالفروه ديال الراس ديالها اللي هي كل شيء. هنا عندي بذور الكتان. بالنسبة لبذور الكتان، الزيت ديالها الا عندكم الزيت ديالها فراه رائع جدا لفروه الراس. كنصحكم انكم تصايبوه، تحضروه في البيت او لا انكم تشريوه، لان الزيت ديالها زوين بزاف بزاف الفروه ديال الراس، غير انها كيراتين طبيعي للشعر، كترطب الشعر، تقدروا تستعملوه حتى للشعر ديالكم كامل ككيراتين طبيعي، كترطب الشعر ما كتخليش الزغبه واقفة وما كتخليش الشعر يكون متقصف، فهي زوينة بزاف بزاف. فالان غادي نضيف الماء. بالنسبة للماء كتملؤوا يعني الكمية اللي بغيتو، يعني مهم تكون كمية كثيرة اللي تكفاكم لواحد المدة ديال 4 ايام حتى ل5 ايام باش تستعملوا هاد الوصفة هذه. الماء درت غير الماء عادي من الصنبور. غادي ندوز نوضعها فوق النار تغلى ليا تقريبا واحد المدة ديال 20 دقيقة، ونقص عليها النار ونخليها تغلى على خاطرها هكا باش كيطلق داك الخرشوف، كيطلق الفوائد ديالو. كيف قلت لكم بالنسبة للموسم ديال الخريف، هذا الموسم هذا كيكون كيتساقط لينا الشعر ديالنا بزاف. داكشي علاش خاصكم تكملوا بمكملات غذائية دائما. لا بالنسبة للخرشوف تناولوه بكثرة في هذا الموسم هذا، غادي يعطيكم فوائد وغادي يمنع لكم تساقط الشعر. وايضا حتى بالنسبة لحبوب اللقاح اللي دائما كنشاركها معكم، فهي مكمل غذائي غنية بالفيتامينات وغنيه ايضا بالفوائد اللي غادي تنفعكم في الفروه ديال الراس ديالكم. ولا نقصكم شي فيتامين او لا شي مادة اللي كتكون دائما هي اللي كتكون السبب في التساقط ديال الشعر ديالنا، فبالنسبه لحبوب اللقاح فهي مكمل غذائي كتكمل لك جميع الفيتامينات اللي ناقصاك في الجسم ديالك واللي كتسبب لك تساقط الشعر. الان كيف ما كتشوفوا من بعد ما جبت طفيت على النار وغلى ليا مزيان داك الماء، هنا عندي الزعتر. كمرحلة اخيرة كنضيف الزعتر. كتضيفوا الزعتر وكتحركوا مزيان مزيان داك الزعتر باش يهبط لكم لتحت، ما يبقاش لكم غير في الفوق ديال هاد الماء هذا كيف ما كتشوفوا. وكتحركوا مزيان مزيان، محدها مازال سخونة، يعني مازال سخون عندي داك الماء، كنغطيه وكنخليه يبات ليلة كاملة باش داك الخرشوف يزيد يطلق ليا مزيان في داك الماء. مهما انه غلا وغليته مزيان فضروري نخليه يبات ليلة كاملة مع داك الزعتر حتى هو يطلق ليا مزيان مزيان في داك الماء المغلى. فداكشي علاش ما بغيتش نطبخ الزعتر، لان من كتكوني كتطبخيه كتمشي لك الفوائد ديالو. وحتى بالنسبة للبنات لهاد المكونات من تكونوا كتطبخوهم غطيوهم بتبصيل اولا بشي حاجة كتغطى يعني عندكم، غطيوهم باش الفوائد ديالهم اولا المزايا ديالهم اللي غادي ينفعونا في الفروه ديال الراس ديالنا ما تبخرش لينا مع الماء. دائما نقصوا البوطه وغطيو، نقصوا البوطه وغطيو هكا باش الفوائد ما تبخرش لكم مع الماء. فكيف قلت لكم من بعد ما كتطفيو عليها النار وكتغطيوها كتضيفوا الزعتر، معلقه كبيرة ديال الزعتر، وكتغطيو هاد الكاسرونه هادي كتخليوها تبات ليلة كاملة. وجديها في الصباح وخليها تبات ليلة كاملة تقريبا واحد 6 ديال السوايع حتى ل 8 السوايع. من بعد كتاخدي هاد الماء وكتصفيه، كديريه في واحد البخاخ، وكتبقاي ترشي الفروه ديال الراس ديالك 3 مرات في اليوم. فبالنسبه للرائحه ما كتكونش فيه واحد الرائحة اللي قوية او لا رائحة مزعجة اللي غادي تزعجك او لا غادي تخنقك، فالرائحه ديالو يعني ماشي مجهده ولا شي حاجة، يعني ما تخافوش منها. الريحة ديال الزعتر او لا الريحة ديال الخرشوف راهم ما مجهدينش، تقدروا انكم ديروهم وبلا ما تدوشوا. كداوموا هاد الوصفة هادي 4 ايام وانتم كديروها الفروه ديال الراس ديالكم، وكديروا واحد الحركات دائريه، ماساج خفيف الفروه ديال الراس ديالكم 3 مرات في اليوم. اليوم لمدة 4 ايام. وغادي تلاحظوا في هذه المدة ديال 4 ايام غادي يتوقف لكم الشعر ديالكم عن التساقط ان شاء الله، وغادي تنوض لكم الخلفة وتحيد لكم القشرة، وايضا غادي تقوي لكم الشعر ديالكم وتنوض لكم الخلفة باذن الله. هاد الوصفة هذه رائعة جدا وكتعطي نتيجة اللي زوينة بزاف، كنتمنى الكل يجربها باش ما تبقاوش تعانيوا من هذا المشكل ديال تساقط الشعر، خصوصا في فصل الخريف، لان كاع الناس كيخرف ليهم الشعر ديالهم في هذا الفصل هذا بحال النباتات اولا بحال الاشجار. كنتمنى تجربوا الوصفة ديال اليوم وتنال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منها، وان شاء الله كل وحده اولا كل واحد كيعاني من هذا المشكل ديال التساقط ان شاء الله ومشكل الصلع، ان شاء الله بهذه الوصفة هذه يلقى العلاج. فداوموا هاد الوصفة كيف قلت لكم 3 مرات في اليوم بدون غسل، بلا ما تحتاجي انك تغسلي الشعر ديالك. 3 مرات في اليوم تقدري تستعمليها حتى لمدة ديال اسبوع، تعطيك نتيجة رائعة جدا ونتيجة مبهرة للشعر ديالك. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ونكون فدتكم بهاد la vidéo هذا. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو like، ولا كنتو اول مرة كتشتركوا او لا اول مرة كتزوروا القناة ما تنساوش تشتركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديوهات. وما بقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.